مرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم ولادنا تحت جناحنا. اليوم عندنا موضوع مهم، زرع الوطنية وثوابت الأمة في ولادنا. نقول أنه الوطنية هي قيمة من القيم الأساسية في أي مجتمع وفي أي وطن. بلادي وإن جارت علي عزيزة، هذا الوطن الذي فيه مميزات اللي خليني نتميز عن الدول والشعوب الأخرى، والتاريخ وكامل اللي هو الشيء اللي خليني نكون جزائري. واش هو الشيء اللي خليني نكون أنا جزائري؟ نقولوا لي حب الوطن هذا ما راه مسلف، ما راه مكري، ما يتشرى. حصتكم ولادنا تحت جناحنا الموجهة لكم يا أولياء بمناسبة الذكرى 63 لاندلاع ثورة التحرير أول نوفمبر المجيدة، راح تعالج موضوع زرع ثوابت الأمة وروح الوطنية في أطفالنا. عندك إعلام في الدار؟ ماشي عندي إعلام، عندي إعلامات. كل أمة عندها الثوابت نتاعها، الثوابت هذه ما تتغيرش، هي العلم، النشيد الوطني، الوطن اللي ما يتجزأش. أولادنا يفرقوا بين الثوابت وبين السياسة والتيارات وهذو. وجرب مرة تكون في الخارج واحد يتكلم على الجزائر، كي تشوف هذيك النار هذيك تشعل فيك، تاع هذيك هي روح الوطنية. ان شاء الله تكون فيكم دائما باش نخدموا بلادنا، ودائما بلادنا تكون في القمم. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا من هذه الحصة الخاصة بالوطنيه وثوابت الامة. تقدروا تواصلوا معنا عبر موقع الانترنت ولادنا تحت جناحنا.com ولا صفحة الفيسبوك ولادنا تحت جناحنا. سلام. من حقنا ندرس ونتعلم حتى ننجح نبذل جهدا، نحن نريد طلب العلم لننفع أهلنا والبلد، نحب الجري في كل مكان، حق اللعب يزيدنا فرحة، وكذا علاجنا بالمجان حتى ننعم بالصحة.